أصدقائي الأعزاء، أنا في خلال احتفالية المؤسسة المصرية لتنمية الصداقة بين الشعوب التي يقيمها النوبيون بالإسكندرية والقاهرة. يعني حصل لي الشرف ان التقيت بالاستاذ زين العابدين، الشاعر الغنائي، ومن اشهر اغانيه اغاني بحر ابو جريشه او بحر جريشه. هنعرف منه الاسم الصحيح دلوقتي. استاذ زين اهلا بيك. اهلا وسهلا بك يا فندم. حصل لنا الشرف والله. ده احنا اللي حصل لنا الشرف ان احنا جينا في اسكندريه، يعني الدنيا كلها الجمال، البحر، الناس الطيبين، كل شيء بيشدنا لاسكندريه. كتبت كم اغنيه يا استاذ زين تقريبا؟ حوالي بتاع 500. طب والبحر جريشه؟ لا، بحر ابو جريشه حوالي 19 اغنيه. اشهرهم كفايه ابو عاد ومجادير يعني. كفايه ابو عاد ده كلمات حضرتك؟ واللحن كمان، كل الحان بقى بحر ابو جريشه كلام ولحن. طيب انا لو ذعت الاغاني دي هل ليها حقوق طبع؟ مش هيذاعها على اليوتيوب مش كده؟ لا يذاعها عادي. لا هيقول لي عليها حقوق طبع. لا حضرتك من نفس قصدك نفس المطرب، ولا يعني اخرها مثلا محمد منير انا اعمل له خد اغنيه من اغاني بحر. محمد منير اللي هي فينك يا حبيبي يا دنيتنا، اللي نزلت هي فينك يا حبيبي دي بحر جريشه. بحر ابو جريشه غناها منير. ولسه نازله. اصل في اغاني لما بنزلها على اليوتيوب يقول لي دي عليها حقوق طبع، مش من حقي اذيعها، الا بقى ممكن اذيع منها مثلا 10 ثواني ولا حاجه، يعني حاجات بسيطه ممكن. انما الاغنيه بتاعت منير دي دلوقتي موجوده على اليوتيوب كلها. ونفس الوقت في نفس الوقت كمان يعني كفايه ابو عاد دي، والشريط الاولاني اللي هو بعنوان كفايه ابو عاد انا كان ليها حوالي 5 اغاني، يعني قلب العاطفه، هاجر، امانه، والحاجات دي كلها يعني. كفايه بعد معروفه قوي، وفينك يا حبيبي والحانك كلام والحان، لان انا عضو جمعيه مؤلفين، مؤلف وملحن من 47 سنه. نعم ما شاء الله. انا برضو عضو جمعيه مؤلفين وملحنين في باريس برضو. طبعا. عايز اقول لك، طب يعني انت ما زلت بتكتب يا استاذ زين؟ الحمد لله. الحمد لله. بس طبعا الاقطاب او الزمن الجميل دلوقتي احنا الناس العمالقه تلاشت، يعني دلوقتي اصبح مرضى كل وقت سوري يعني باللفظ اللي جاي كتير قوي ما بيلهمش في الغنى بيخشوا. طب تيجي نعمل سبق للاسكندرانيه، تيجي نغني كفايه بعد حافظها جزء صغير؟ ماشي مع بعضينا يعني. لا انا هحاول انا. طيب. كفايه ابو عاد كفايه، خليك على طول ويايا، الله، سنة واقفين على المينا، بتروح ولا تسأل فينا، صابرين والشوق كوينا، اسمع يا حبيبي ندايا، كفايه ابو عاد كفايه، خليك على طول ويايا. الله الله على الجمال. الثانيه اللي هي فينك يا حبيبي. فينك يا حبيبي يا دنيتنا، اللي هو غناها الاستاذ ماهر. فينك يا حبيبي يا دنيتنا، قاسية الايام فين ودتنا، والطير الرايح لبلادك، الطير الرايح لبلادك، الله، حامل رسايل دمعتنا، الله على رسايل دمعتنا، فينك يا حبيبي يا دنيتنا. انا اسف عشان صوت النوبه وجمال النوبه وابداع النوبه، كتاب وملحنين ومطربين، شيء رائع، لان هم بيقدموا لنا فن غير نمطي وغير تقليدي وخارج السياق. ولعلنا كلنا اغاني منير واغاني بحر جريشه ابو جريشه او حسين بشير ومجموعه علي كوبانا معلمه معانا جدا. قائدنا الاستاذ علي كوبانا رحمه الله، يعني قائد الفرقه، يعني واعتبر اول فرقه يعني حصلت انها اتبنت هنا واسست في مصر، كان له السابقه الاستاذ علي كوبانا، واحنا اولاده ونفتخر بيه يعني، الله يرحمه. انا بشكر حضرتك جدا، وبشكر صديقي العزيز الرائع الاستاذ جلال فهمي، هذا الرجل الذي يتفانى من اجل خدمه النوبه والابداع النوبي والنوبيين الحقيقه. طبعا يا فندم، يعني الاستاذ جلال ليه محبه خاصه لينا جدا، يعني واخ فاضل ومن المحبين العاشقين الى ابعد مدى للنوبه وللنوبيين والله، ومخلص ونعمه والاخلاص، الحب هو اللي بيجيب الاخلاص. النوبيين كلهم مخلصين الحمد لله، ربنا يحببنا ببعض وقربنا مسافات ومسافات يعني. انا اتشرفت بيك جدا. انا اتشرفت بيك يا استاذي، وشاكر جدا على هذا اللقاء الطيب، انك سمحت لي ان احنا نتشرف بيكم ونشوف اسكندريه والناس الطيبين. يا الف اهلا وسهلا بيك. شكرا جدا يا استاذنا. الف انا متشكر جدا.